خلطة من مكونين لتبييض وتصفية البشرة، مجربة ومضمونة، ومن أول مرة رح يبين معكم الفرق. برحب فيكم من جديد من وين ما كنتوا بتتابعونا. وصفتنا كتير مميزة من مكونين، رح تصفي البشرة وترطبها وتضيف لها إشراقة ونضارة مميزة كتير، يعني بياض ملفت وبمكونين وفي وقت قصير. شو هي المكونات؟ قبل ما نبلش لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، وإذا عندكم أي تعليق اكتبوا تحت. برحب فيكم من جديد. الخلطة كتير سهلة مثل ما حكينا ومن مكونين. أول مكون هو شوفان، هاي المادة خارقة لتصفية وتوحيد لون البشرة وكمان بترطبها. رح نضيف فوقها معلقتين من اللبن أو الزبادي، يعني معلقة من الشوفان ومعلقتين من الزبادي أو اليوغورت. بدنا نخليها ترتاح شوي، بعدين بدنا نحطها على بشرتنا بطريقة متساوية ونخليها شي 10 دقايق. بعد ما يمرق 10 دقايق بدنا نغسل بشرتنا بالماء ونكرر استعمالها 3 مرات في الأسبوع، ورح تشوفوا الفرق من أول مرة. أهم شي لحتى تنجح معنا الوصفة إنه نستمر عليها. هاي هي كانت وصفتي، إن شاء الله تجربوها وإن شاء الله تنال أعجابكم.